واليوم فيديو جديد معايا ماما الحبيبة. كيف كتشوفوا قولوا لي بالصحة جليلبه، بالصحة حتى انا. واحد، جوج، ثلاثه، oui، bravo. باك باك. السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم فيديو جديد نشارك معكم ان شاء الله فرحه ديال عيد ميلادي. كملت 31 سنة. خليكم مع التحضيرات واجواء عيد الميلاد. اول حاجة البنات غادي نشارك معكم الكاطو اللي صايبت، الطريقة ديالو غادي ندوزها لكم بالزربه حيت déjà شاركت معكم les gâteaux، يعني la tarte ديال عيد الميلاد شاركتهم معكم بزاف ديال المرات. المهم غادي ندوزهم معكم بالزربه. انا كنوجد la génoise ديالي، غادي ندخلها للفران ان شاء الله، نطيبها ونمونطيها قدامكم ولكن بسرعة، حيت كيف قلت لكم راه دايرة لكم فيديوهات قبل على la tarte ديال عيد الميلاد والطريقة ديالها والمقادير، ما كاين لاش نعاودوها مرة اخرى. المهم البنات دابا غادي ندوز نوجد la pâte chocolat باش غنديكوري بها la tarte. كيف قلت لكم راه واخا هكاك ما قدرتش ندوز لوليداتي هاد المناسبة، وهما فرحانين بعيد ميلادي اكثر مني، باغيين يحتفلوا بيا، فما قدرتش واخا راني عيانه ما وجدت حتى شي حاجة، درت لهم غير الكاطو وشي بريوات هكا وصافي. المهم احتفلنا مع بعضياتنا، اهم حاجة. كيف شفتوا البنات انا درت واحد الكاسرونه فيها الماء ودرت لها واحد الطريفة د المطيشه هكا غير باش ما تكحاش ليا الكاسرونه، ودرت فيها واحد الزلافه كبيرة اللي درت فيها نص باكية ديال الشوكولات ابيض، كالا، كنا كندير كالا هو اللي كيجيني زوين. وغادي نخليه حتى يذوب، من بعد ما يذوب غادي نضيف له جوج معالق ديال الجليكوز. من بعد ما كنضيفوا الجليكوز البنات هو كيذوب وكيجمع لينا الشوكولات، كيبان لكم بحال خسر، هو راه ما خسر لا والو، غير الجليكوز هذاك هو اللي كيدير داك المفعول ديالو. ولكن من بعد ملي نكملوا الشوكولات la pâte ديالنا غادي تبان لينا على انها رطابت ولات عادية. المهم من بعد في هاد الوقيته كنكون فزقت واحد الورقة ديال الجيلاتين، غادي نفزقها في الماء عادي ديال الروبيني. من بعد ملي تفزق وترطاب ليا غادي نعصرها مزيان من الماء ونضيفها للشوكولاته والجليكوز ديالنا ونحرك. ملي ينسجموا ليا كاع العناصر غادي نضيف في الاخير 100 غرام ديال السكر glacé، 100 غرام ديال مايزينا. انا دائما كنقول لكم البنات كنضيف مايزينا والسكر glacé بجوج باش هكذا كتهرس لينا ديك الحلاوة وما كتجيناش la pâte ديالنا حلوة. déjà راه الشوكولات بيض حلو بزاف. وبطبيعة الحال غادي نغربلوهم مزيان هكذا باش كتجينا la pâte ديالنا رطبه وزوينه. وكي كتشوفوا انا بديت كنمونطي la tarte ديالي من بعد ما كنسقي كل جينواز بوحدها وكنضيف la crème، كنضيف مكسرات. وهاد الطبقة اللي بغيت نشارك معكم البنات كنضيف لها la crème من الجناب، وكنضيف هاد الشوكولاط هذا دايب اللي كنزيدو معاه واحد شوية د الحليب باش كنخفوه، وكنديرو معاه يا اما اللوز مهرمش ولا كاوكاو مهرمش، وكنديرو هاد الطبقة الوسط هكا كتجي صراحة رائعة. هذه اللي بغيت نضيف لكم وصافي. المهم غادي نمونطي la pâte ديالي، la tarte ديالي عادي، كنضيف ليها اوريو كل طبقه وشنو كندير فيها. غادي نمونطيها كنغلفها كاملة ب la crème ونرجع باش نشارك معكم la décoration. ولكن قبل غادي نمشي ندير لماما حتى هي la tarte، بغاو يحتفلوا بيا وفي دارهم. غادي نوجد ليهم la tarte. كيف كتشوفوا البنات انا مشيت عند ماما وحتى هي غادي ندير ليها الطبقة اللي كتجي ديال الشوكولات وديال اللوز مهرمش، الصراحة كتجي رائعة الوسط. كيف كتشوفوا انا درت واحد الحفرة كبيرة هنايا ودرت في الجناب ديالها la crème. غادي نضيف هاد الطبقة ديال الشوكولات الوسط، درت لتحت la crème ودرت معاه المكسرات، الزبيب، التمر، حتى هو كيجي زوين. المهم غادي نضيف الطبقة ديالنا الثالثة. لقيت ماما وجدات الكيكه، دارت الكيكه كحلة بالكاكاو حتى هي جات رائعة. دابا غادي نوجد او ال glaçage باش غادي نغطي الكيكه الوجه ديالها بالشوكولا. انا ذوبت هنايا الشوكولات، ضفت له شوية د الحليب هكا باش يذوب. والكيكه ديالنا هي غلفتها كاملة ب la crème. ال glaçage ديالنا درتو غير بالشكلاط، ضفت له la crème، كاس خديته من la crème chantilly هو اللي زدتو للشكلاط ديالنا. صافي، ما ضفت معاه حتى شي حاجة اخرى، غير الشكلاط وكاس ديال la crème. وتقدروا تضيفوا الحليب، ذوبوا فيه واحد المعلقة ديال النشا د مايزينا، حتى هي كتجي زوينه. المهم غادي نغطي الوجه ديالنا ديال la tarte ديالنا بهذا ال glaçage اللي صراحة كيجي رائع. غادي نغطيها كاملة ونديكوريها. داكشي بسيط، كيجي البساطة كتجي زوينه، يعني ما نكثروش la décoration. Voilà، وهذه هي la tarte اللي وجدت ليهم، انا كتبت فيها عيد ميلاد سعيد. انا المهم عيد ميلاد ديالي كيتزامن البنات مع راس السنه. حنا ما كنبغيوش نحتفلوا براس السنه، ولكن كيحتفلوا بيا، حتى دارنا كيحتفلوا بيا، هذا ما كان. المهم سنة سعيدة تدخل عليكم كاملين بالصحة والسلامة وطول العمر وباش ما كتمناو ان شاء الله. دابا غادي ندوز نوريكم la tarte ديالي، الشكل النهائي ديالها كيفاش جات. درت la décoration خفيفه. اوكي، قلت لكم البنات la tarte يعني درت لها غير la pâte chocolat من الفوق، ودرت لي هذاك الشوكولات والشميعات جابهم ليا محمود. قلت لي جيب لي جوج شمعات، ما لقاش، لقى غير هاد الشميعات هادو وصافي، ماشي مشكل. المهم انا كنبغي ندير السن ديالي باش هكا كنعقل عليه، حتى لا رجعت للتصاور كنعقل اش من âge كنت في هاد اللحظه. وبالنسبة للبنات اللي غادي يسولوني، العام اللي فات احتفلت ب 29 عام وهذا العام 31 عام، يعني نقصت عام. راه كان وقع البنات واحد سوء تفاهم، كنت حيت انا دابا زايدة 31 12 1989، يعني صراحة كندوخ في الحساب. في داك العام اللي فات دخت، كنت كنقول لهم انا عندي 29 عام وهما تيقولوا لي لا راه عندك 30 عام، وانا شاده في 29. انا ماشي بغيت نصغر راسي، ولكن هكذا كنت حاسبه وهكذا كنت كنحسب. من بعد تاكدت على انني شرفت. يلا خليكم معنا. Happy birthday to you. Happy birthday to mommy. Happy birthday to you. سنة حلوة يا أنا، سنة حلوة يا أنا، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا أنا. Oui، bravo. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux. واحد، جوج، ثلاثة، oui. انا ما نقدرش نصور. 유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아. المهم البنات، كان هذا هو الاحتفال ديالي مع وليداتي. فرحنا، نشطنا، شطحنا، ضحكنا، هذه هي اهم حاجه. المهم واخا هكاك ما دوزتوش ليهم، درنا خلقنا جو وضحكنا ونشطنا مع بعضياتنا، دي اهم حاجه. جاب لينا محمود الشوكولا، وغادي نشارك معكم ان شاء الله ال cadeau ديالي اللي جاب لي محمود في الفيديو الجاي. واخا راه خلص ليا جلابه جبتها اليوم. ودابا البنات نهار جديد، غادي نشارك معكم ان شاء الله هاد العشية اللي غادي تدوز غزاله، انا متاكدة. غادي نمشيو نحنيو لخديجه بنت حومتنا، تزوجات، وعادات ديالنا وتقاليد ان اي بنت تزوجات كنديو الحنه، كنشريو ليها les cadeaux وهداك الشيء وكنمشيو نحنيو ليها. المهم كي كتشوفوا معايا ماما الحبيبة الله يخليك ليا، قولوا ليها بالصحة جلابه حتى هي، يا جبنا جلالب ديالنا بجوج البارح. بصحة ماما الحبيبة. شوفوا هادو هما الهدايا اللي شراو الناس الحومه، الخديجة صاحبتنا وحبيبتنا. اليوم الحنة ديالها، ماشي يوم الحنة ديال قبل العرس، ولكن هذه عادات وتقاليد عندنا، كنحنيو لاي بنت تخطبات، يعني كنديو لها كادويات وكنشريو الحنة وداكشي، وغادي نمشيو نحنيو ليها ان شاء الله. لا لا، غزالين. وعلى محمد. سلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد، اللهم عجل عليه. بابي ما انت زوينات، قالوا جوك على اللي كتفيطين. زوينة الناس. والله.